تصدقين دفيت، كنت طول الحلقة دا ارجف. شنو هالكلام الحلو، احلى تعبير، دفت بوجودك. صحيح. شلون مثل قولة العراقيين، شو يقولون؟ شو يقولون؟ ادفيك بقلبي. ايه صار يعرف يتغزل بالعراقي. شنو عندك بعد كلمات غزل تعلمتها الرحمه؟ شو اقول لك؟ فراشتي. الله. شو اقول لك بعد؟ قرانها شعر. الله. سمعنا انه انتم تزوجتوا، ناس قالوا تزوجتوا مدني، تزوجتوا عند شيخ، بس لحد الان منتظرين ايضا العرس وما عرفنا موعد العرس، شنو دا يصير؟ تزوجنا بس العرس يعني صار تأجيله، يعني لأنه ما عندنا وقت فعليا، فعليا انه احنا صدق ما عندنا وقت لانه.